يو السلام عليكم اخت خواتاتي، معكم دريس في فيديو جديد و réaction جديد. ال réaction تاع اليوم الاخوان، واخا عارف راسي تضرب copyright، راكم عارفين مسيني سميتو مسيني ديب مع شبكة. donc ال plan الدراري هاني نديرو réaction، حيت شحال هادي ما درت لي réaction عندي في la chaîne، داكشي علاش قررت انا ندير réaction. track سميتو Résistance featuring ناب فيك. كتب لي هنا واق اجي باتي واق حيت شفتو les commentaires تاع post فرينابي فريناب ما فهمتش فريناب. كنلاحظ كاع الناس اللي كنعرف، صحابك، عائلتك، والديك، غير حاضينك فين وصلتي وشنو كدير، ماشي باش يفرحوا ليك. هذا ال plan. هاد ال plan عجبني كوبيتو صافي. فرينابي ال plan ما فيه مازال ما فهمتش انا كيفاش فرينابي، شكون هاد نبيل هذا؟ ياك ما هاد خونا يدير مع featuring، دار مع featuring من الحبس، ما عرفتش والله ما عرفتش. المهم ال track سميتو Résistance، نحاولو ريكتور plan. ال artwork تاع من فين؟ artwork تاع من؟ باش نمشي لانستغرام. ال prod تاع 88 يونغ اوف. artwork قيلة تكون تاعهم نيت digital audio، ما فهمتش. المهم بلا ما نطولو نزيدو نطولو plan ما فيه هو ال réaction، ندوزو ال réaction الدراري. ما عليكم لا كتسولوا من راك شنو كتهبط لتحت فرقع دير ما subscribe داك الجرس باش من اول كيجي دري سيسي ما تخش like commentaire زوين كيف ما عطيني ودنيك. الدراري اللي فاهم plan 100% يحاول يشرح لي، حيت كتشوف les commentaires فرينابيل فريناب فري ان ا بي، زعما واقيلا دخلنا مع من داير réaction مع من داير featuring ديب، ما فهمتش. المهم حاولوا تشرحوا لي، الله نقشعوا شي حاجة في ال track. المهم سير، حيت l'affiche فيها يد فيها عامرة بالسلسلة، donc شي حاجة زعما الدراري ما عرفهاش. الورقة على جوج كلشي حفيه، الناس مقطوعة، طبيب في الدوزيه بتيسين قرابو، كاين ولاد القحاف ولاد القحاب اللي بغا كابو، حيوط درب طابو، تمناو الناس باش يحلموا فابور، حومتي فهمو في الرايت تكرينجا وبديت الرابي عرفتي prod كي دايرة تيحلمو فابور، حومتي فهمو في الرايت تكرينجا وبديت الرابي، الدرب في كتابتي حتى تنكرابي، تلاقاو مشد باي، قالك سيني قلتي لي ابي وانا نقطع الكرار، انت من الزنقة دويتي وقفوا عليك وطاح لك بنادم، انا راه صايم هاد العام، عقلي سايب خماج وطايب خاطري، كاع ما كاين بالحق تنتسال تتبسال، مي تدوي بالحبس والكادري، مصيبة في راسي قوت من الغابة، متنضربش لا حساب فين غاده، مين تجي كل رجوله بصوابه، بغيتي شي قهوة ديروها دابا، OK الواقع ملوكي وحنا واقع ملوكي ما مشينا فين، في الصباح موناكو ديترويت مور 12 الليل، تحت بيضاتي قوافيه، انا barrage ونا شي كامين، فيني فيدي ويا خنتي فين دويتي خاصك شي كافيل، فيك جونتي د الكروه بلاكا، عالم السفلي plan، درتي عيشه وعشران، تضاخو قال ود البلاد، كلشي لابس الظلام، في هاد المدينة تملكينا باربيكيو، ما غي انا اللي بيني، فين ما درت تلقى زيبي كيليو، السيفه بالليل كتخسر مور 12 بيله، ديما الدوزه الدوخه الدراري ما لاقيه تا وسيلة، باغي نفوزو بالكوبا الدنيا قساطنا من الليكا، هز في خاطري باغي نبيع ال feelings قلبي في ميكا، صحاب plan الديب كيدوي على وقيلا على صحابو ولا ما عرفتش. بعدا الكوبلي تاع نبيل كيدوي على ال plan تاع الحبس، لا دويت على المخزن، على فهمتيني، على ال secteur، على شي من حاجة. انا ال track هذا راه وحق الرب ماشي زعما ما دوخني، مازال ما فهمتش، حيت انا في واحد القضية قبل ما نمشي لل track كنسمو كنمشي les commentaires، دابا مشيت les commentaires كنلقى ديك فرينا تلفت قبل ما نسمع ال track، فاش ندير réaction صافي زدت تلفت اكثر من الاول. شكون الدراري ما لاقيه تا وسيلة، باغي نفوزو بالكوبا الدنيا يفان قساطنا من الليكا، هز في خاطري باغي نبيع ال feelings قلبي في ميكا، صحابي خدامين ميت record هضرت record يا صاحبي، هادي غير يصير رياكتي عشرة في اللي ماشي légal، ندورو في اطار دائرة رسمة القدر بيكار، من الداخل تسميكا نبروش تحت الستيكا، الدنيا حنينة كي مرت باك تبات بعدي كوا الديب الديب ديال ناس ما فيك بلاش، صحابي غارسة هذا ليك الحل الانسب، ما ديش عليا راه غير حمق لا بنت ليك كانسة، في عقلي cancer كي éviter اي cancer، ريفولي من الطليان راجع كي ولد دربك كانسر، ما كاينش امان قول امين في معبد امون، ما كاينش. ما كاينش امان، كاين امان. فولي من الطليان رجع كي ولد دربك كان ما كاينش امان قول امين في معبد امون. ما كاينش امان قول امين في معبد امون. ما كاينش امان قول امين في معبد امان. كاينش امور، حنا البيضة نتنا في حل كامون. حطينا قانون ديابو موك اللي حكموا الغابه، كي قال طريق ما كنضربوش ليه حسب فين غادا. لقيت القلب سداده، الحب دقي صوني، ما كنعاشرش اللي كان انت كتبيبي بلانكوني لعب. ما كنعاشرش اللي كان انت كتفيبي بلانكوني. معاكم عريان عمري نقلب توني، dédicace كاع لي مرة معايا مرة يحاربوني. ولاد القح في طريقي شحال مكلب ما ملقحش، قولي لاش. ولاد القح شحال من كلب في طريقي ما ملقحش، nice. كاع لي مرة معايا مرة يحاربوني. ولاد القح في طريقي شحال مكلب ما ملقحش، قولي لاش كدير فيها rappeur انت يا غمرقع. هذا ملطخ. قول لي انت لاش كدير فيها rappeur انت غمرقع، سير. بالدم ديال كتابي اللي مرقم كينقب على الحكمة في دماغي انا سوء الظن. فوت الظل جيل الشمس تسمار، ملك الضاد قبل ما تسمع. جيل الشمس تسمار، nice. نيت سماك واللي تحكم لغات الضاد. خاصك قرايه و stage، خصني كينا وسطاد. انت يحسبني استاذ ساليت الحصة طفي الباف. انت حسبني استاذ ساليت الحصة طفي الباف. يا donc الدراري كيما كتشوفوا هكا كانت réaction تاعنا على الديب. راه الا شفتو ال réaction ماشي حتى ليه عرفوا بلي راه سميتو فهمتيني كنت معنكش مع ال réaction صافي فهمتيني. ما شادش زعما البلانات كيما هما من الاول، حيت مشيت طليت les commentaires وانا نتلف. هادي هكا كانت ال réaction تاعنا. track سميتو Résistance، prod by 88 يونغ 88 يونغ. بوطو عليكم كنت اول مرة كتشوفوا كتهبط لا تفركع ديال باب subscribe دير داك الجرس باش تكون اوي كتشوف الدري. ما تدخلش على ال like commentaire كيف ما العادة، عطيني ودنيك.